قبل الجمعة الماضية ذهبنا إلى صقورنا البواسل، إلى صقور سلمان، إلى صقور الإيمان، إلى صقور القرآن في القاعدة الجوية في الخميس، فرأينا والله ما يرفع الرأس. أبشروا أن أبناءكم أبطال، وأنهم موحدون ومؤمنون وصامدون، مع عاصفة الحزم، عاصفة سلمان خادم الحرمين الشريفين وفقه الله، وإخوانه وأعوانه. انطلقت تبشركم بإذن الله منتصرة مزمجرة مدمرة، تدمر كل شيء بأمر ربها، فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. كذلك نجزي القوم المجرمين. لبيك يا سلمان، جينا اليوم لعيون الوطن. ابشر بعزك يا زعيم المملكة يا أبو فهد، حنا جنود الله، بعنا أرواحنا بغلى ثمن في جنة الفردوس، موعدنا ويا نعم الوعد. وتعيش يا جيش البطولة من زبن فيكم يمن يا حفاد خالد والمثنى والفعول اللي تعد. وتعيش يا طيار، خذها بالردود ولا تهن، حلق على الحوثي وخذ للجو براق ورعد.